هاي وجدت الهامبورغر تاعنا fait maison. شوفوا تجي ولا اروع. نشرو اللحم، نشرو طماطم، شوية les frites، نديرو في الدار وتجي صحية خير من تاع برا. شوفوا كيفاش جات ولا اروع. تشوى ذاك اللحم، ديرو فلفل كحل، tranche fromage، une feuille de salade، شوية تاع المايونيز، tomates cerises، شوية فريت، وراكو فريتوها وتجي ولا اروع. والاطفال كاع يحبوا هذا المأكولات الخفيفة. ها هو تجي ولا اروع. نزيدو لهم شوية تاع ال jus. شوفوا وبنينه، جربوها تجيكم ساهله ماهله، طيب في 5 دقائق. ويعطيكم الصحة، والى الملتقى ان شاء الله.